السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا ال reels ان شاء الله غادي نتحدثوا على the most common irregular verbs list كما هضرنا عليهم في الفيديو اللي سبق. غنلقاو عندنا في الصور القادمة ان شاء الله ال base form وال simple وال past simple وال past participle ديالهم اللي هو ال third form اللي كنا هضرنا عليه. وكنتمنى من الله ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا اكثر واكثر ان شاء الله. نخليكم مع irregular verbs.